السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتكلموا على كومون ليغ اون ايماج، يعني كيفاش نقرا واحد الصورة أو كيفاش نعبر على واحد الصورة اللي هي قدامي ونعرف شنو فيها الكونتوني ديالها المحتوى ديالها. عندنا شي نماذج هنايا. الوغ فوالا ليماج. إذن سا سي لو درابو ماروكان، يعني العلم المغربي أو الراية المغربية. Il comporte une étoile verte au milieu، يعني فيها نجمة خضراء في الوسط، et un arrière-plan rouge، وواحد الواجهة خلفية اللي هي روج. فوالا la deuxième image c'est le drapeau français، يعني العلم الفرنسي. Il est constitué de 3 couleurs successives à partir de la gauche، يعني كيتكون من 3 ديال الألوان اللي هي تتابع ابتداء من الشمال اليسار، اللي هما لو بلو في اليسار وحداه لو بلون، و لو troisième سي لو روج. فوالا اون ايماج شي لو بولونجي، يعني عند بائع الخبز أو بائعة الخبز أو الخباز بولونجي. On trouve différents types de pain، يعني كنلقاو بزاف ديال الأنواع ديال الخبز. هنايا على فارماسي، يعني عند الصيدلية. On prend les médicaments et les calmants، نتما كناخدو وكنشريو يعني الدواء والمهدئات، les médicaments et les calmants. هنا عندنا على بوست، يعني في البريد. On traite les courriers à la poste، يعني تما كتتم المعالجة ديال لي كوريي الإرساليات، يعني في مركز البريد. هنايا عندنا على الايروبور في المطار. L'avion décolle de la piste d'atterrissage et y atterrit. L'avion الطائرة كتقلع من لا بيست داتيريساج، يعني داك المدرج منين كتنطلق كيسميتو لا بيست داتيريساج، تما كتنطلق ديكول اي اتيري، وفيه عاود كتنزل بطبيعة الحال في المطار الاخر، في المطار الاخر اللي غادي عليه. اتيري يعني كتنزل، ديكول يعني كتقلع، اتيري يعني كتنزل. هنايا عندنا اون كلاس في القسم. Les apprenants هما التلاميذ، كنقولو les apprenants ولا les élèves. Les apprenants écoutent attentivement leur enseignant، التلاميذ هما ينصتون جيدا لأستاذهم. هنايا عندنا à l'entrée de la faculté، يعني في المدرج ديال الكلية، الكلية يعني الجامعة. Les étudiants يعني الطلبة، les étudiants suivent des cours universitaires selon des modules، يعني في الجامعة الطلبة كيتابعوا الدروس ديالهم الجامعية وفقا لواحد لي موديل، واحد المجزوءات. ici au club de sport، يعني في نادي رياضي أو نادي الرياضة. on fait du sport pour garder une bonne santé، يعني تما الواحد كيمارس الرياضة باش تكون عنده واحد بون سونتي، واحد الصحة جيدة، باش يحافظ على الصحة ديالو. هنايا عندنا او تريبونال في المحكمة. لو تريبونال هي المحكمة ابتدائية. on organise des séances judiciaires، يعني تما كتنظم ديك الجلسات القضائية ما بين المتهمين يعني الأطراف المحاكمة. نذكروا منهم مثلا لو جوج، وي هادو الهيئة يعني القضائية، لو جوج القاضي، لو بروكورور وكيل الملك، لاكوزي هو المتهم، لافوكا هو المحامي، لو تيموان هو الشاهد داك اللي غادي يشهد. هنايا عندنا شي لو بوشي، يعني عند الجزار. Il y a de la viande, des bovins, des ovins et des caprins،
يعني كنلقاو تما إليا يعني كاين لا فيوند كاين اللحم ديال لي بوفان. لي بوفان هما الأبقار، وكذلك لا فيوند دي زوفان. لي زوفان هما الأغنام. إي دي كابخان، لي كابخان هما الماعز. يعني هادو هما الأنواع ثلاثة اللي كيبيع جزار، كيبيع اللحم ديال الأبقار وديال الأغنام وديال الماعز. هنايا عندنا شي لو دونتيست، يعني عند صانع الأسنان دونتيست. On s'occupe des dents contre les caries. المهمة ديال لو دونتيست أنه كيعالج لك الأسنان ديالك ضد التسوس. كونتخ لي كاري، الكاري هو التسوس، المفرد ديالها اون كاري، ماشي كاري. لو كاري هو المربع افيك دو زير او اكسون، هنا كاري ار اي او. فهاد ليماج شي لو فلوريست، يعني عند بائع الورد. اون فون دي فلور ناتوريل فاريي، يعني تما كيتباعو لي فلور الازهار او الورود اللي هي طبيعيه ومتنوعه. طبيعيه ناتوريل اي فاريي يعني متنوعه. هنا في هاد ليماج شي لو مارشون دو فروي اي دو لوغوم، يعني عند بائع الخضر والفواكه. لي فروي هي الفواكه ولي لوغوم هي الخضر. اون تروف ديفير تيب دو فروي اي دو لوغوم، يعني كنلقاو تما بزاف الانواع ديال لي فروي الفواكه اي دو لوغوم وديال الخضر. هنا شي لو ميدسان، يعني عند الطبيب. اون باسيونت يعني واحد السيدة، الشخص اللي كيزور الطبيب كيتسمى لو باسيون. بويسكو هاد السيدة يعني فيمينا نقول اون باسيونت. باسيونت يعني مالاد. اون باسيونت فيزيت لو ميدسان، يعني هاد السيدة زارت الطبيب بور سو فير اكزاميني سواني، يعني باش يفحصها ويعالجها. بالنسبة للطبيب كنقولو لو باسيون اولا لا باسيونت اللي هو الا بغينا نقولو الزبون. لكن بالنسبة للتجار الاخرين مكنقولوش باسيون، كنقولو كليون. هنا في هاد ليماج او بارك ايكولوجيك، يعني في بحال قلنا في الحديقة الإيكولوجية. الحديقة الإيكولوجية هي حديقة اللي كيكون فيها مثلا أشجار نباتات ومجاري المائية، يعني كيكون فيها واحد النوع ديال الطبيعة اللي هي جميلة واللي هي طبيعية. Voici un groupe d'enfants qui sont en train de lire، يعني هادو واحد المجموعة ديال الأطفال اللي راهم يعني كيقراو، كل واحد شنو كيقرا. هنا في هاد ليماج او سونتر إيكستر، يعني في المركز الخاص بالفروسية إيكستر l'équitation. Cet enfant apprend à faire de l'équitation، يعني هذا الطفل يتعلم ركوب الخيل. l'équitation هي ركوب الخيل. هنا في هاد ليماج على كونتين، يعني في المقصف، يعني فين كياكلو الدراري. Les élèves prennent poliment et joyeusement leur repas. Les élèves يعني التلاميذ كياخدو بوليمون، كياخدو بأدب وبفرح. joyeusement كياخدو بفرح وبأدب الوجبات ديالهم. leur repas كما كنشوفو في الصورة. هنا في هاد ليماج على ناتور، يعني في الطبيعة. L'école organise une excursion à la nature pour se réjouir، يعني المدرسة نظمات واحد الرحلة une excursion، نظمات واحد الرحلة للطبيعة pour se réjouir، يعني باش الواحد يشونجي دومبيونس، يبدل الجو وكذا ويستمتع pour se réjouir. Alors si vous aimez la vidéo، إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش أنكم تكليكيو واحد جيم وديروا ان كومنتير. يرجى الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.